بخير وعلى خير، بصحة جيدة، تكونوا ان شاء الله كدوزوا رمضان في احسن ما يرام. الله يتقبل صيامكم وصالح الاعمال ان شاء الله. خوتي، شحال من واحد كيقلب على الخدمة وما كيلقاهاش، شحال من واحد كيقلب على الخدمة وكيلقاها، شحال من واحد اللي كيلقى الخدمة وما كيقدرش يمشي ليها. الحاجة اللي صعيبة ماشي هو انك تلقى الخدمة ولا ما تلقاهاش، الحاجة اللي صعيبة هو انك فاش كتلقى الخدمة والصحة ما عندكش باش تمشي دير هذيك الخدمه. هذه هي الحاجة اللي صعيبة بزاف. اما الا ما لقيتيش الخدمة وعندك الصحة ديالك ومازال كتقلب، ربي غيجيب الفرج، يعني من هنا لقدام، مادام ان الصحة ديالك مزيانه. وانما الا انت ما عندكش الصحة ولو انك تلقى الخدمه، ما عندك ما اش غدير، ما عندك ما دير. لهذا الخوت بغيت نقول لكم تهلاو في الصحة ديالكم. هذه شحال من فيديو كنديرو كنذكر هاد القضية ديال تهلاو في الصحة ديالكم، لان الصحة هي كلشي، هي راس المال ديالكم الخوت والخواتات، الناس جميع. ان شاء الله الله يتقبل لكم الصيام ديالكم، والله يرحم جميع الموتى والمسلمين والمسلمات، والله يشافي جميع المرضى المسلمين والمسلمات، والله يرزقكم ان شاء الله ما تمنيتوا في حياتكم ان شاء الله، وربي يسر لكم ويسر عليكم ويفتح لكم الابواب ديال الرزق ديالو ان شاء الله تعالى. بالدعاء في هذا رمضان، هذا الشهر المبارك، ان شاء الله ربي غادي يسر لاي واحد. الناس اللي في الغربة كان ان شاء الله نتمنى لكم ان شاء الله تدوزوا رمضان في احسن ما يرام، لانه نتوما بعاد على الفاميلا، على العائلة ديالكم، الصحاب، donc ماشي سهله، ولكن كاين اللي يولف، يعني حاجة عاديه. الله يرزقنا الصبر، والسلام عليكم ورحمة الله.